شلت أشواق ما بتموت. انت لو سافرت كايس في بلاد الغربة قوت، كيف بتتحمل عيونك يبني فيها العنكبوت؟ انت لو لازم تهاجر امشي واحسب بالسنين. أخاف تقسي الغربة قلبك يوم يزور قلبك حنين. انت لو لازم تهاجر امشي واحسب بالسنين. أخاف تقسي الغربة قلبك يوم يزور قلبك حنين. ديما فكر لما تنسى من حيفضل لك مين. البلد رجياك ترجع، وين زمان اللمة، وين من زمان اللمة وين. البلد محتاجة لك وانت محتاج للصمود. البلد عاوزاك صاحي وانت جسمك عاوز نوم. الهروب ما منه فايدة لما بتزيد الهموم. أوعى يوم شيطان يغشك تنسى أخلاقك في يوم. البلد خيرات أكتر من يفوتني للطيور، أو تخلي صغار فيها وتمشي تنساها وتطير. البلد خيرات أكتر من يفوتني للطيور، أو تخلي صغار فيها تمشي تنساها وتطير. نعمة في الليل تلقى نوره، في الصباح تلقى الزهور. ونعمة يوم ترجع تلاقي إنه ما عاد فيها نور، إنه ما عاد فيها نور. أنا شفت ده كله يا خالد، شفت بيتنا بتاع زمان، شفت الجبل بتاع زمان، شفت في حتتك دي، في المركب دي، في الجبل داك، في الزراعة دي، في أي حتة شفت هندي بتاعت زمان. دي مقدور عليها، مع إنك المرة اللي فاتت ما مشيت معانا. التاني شنو؟ عايز افتح بلاغ. في منو؟ في زول الطعن النور. بيت يا بابا؟ بحيشانه وبحديقته وبجيرانه. يا ربي، لا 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 ما أظن. بيقولوا علي كده. أكيد ظلموك. ثابت! اول مرة احس انهم قربوا لي بالشكل ده. اعمل حسابي اكثر من كده. كيف؟ مكان واسع وشي منطقي اني اكون موجود فيه. حتى العربات ما كانت ورانا. المسالة مسالة وقت ويجوني. انا عشان كده لازم اتصرف بسرعة، لازم اتحرك، لازم اتحرك، لازم اتحرك. كل المعلومات الممكن عرفناها عنه ما عدا بس بيته ساكن وين ما في زول عارف. حتى لو عرفنا بيته ما عندنا سبب عليه. بعدين عنده سبب للتواجد هناك وبشهادة شهود كمان. لا يا أسامة، عندنا إيهاب أصله رايح فيها رايح فيها وحيشهد ضده، بس المشكلة مجدي نلقاه كيف؟ أنا ذاتي كان ما عبيط أصدق مجدي يقول لي بعد أنتوا ترقيتوا كمل العملية براك، التاريخ أنا عارف ورطنا. دي بناخد فيها كم سنة يا إيك ترويج. انسى باقي عمرك ده كله يا نادر. ايوه. لا وانا كنت شغال الشغل ده لحساب منو؟ اسمع انا جايكم. ايوه بقدر اصلكم، بقدر اصلكم. لا ما بجواز السودان، عندي جواز بيجيبني لكم. شالوم. بعتنا واشتريت روحك يا هاشم، ضيعتنا وضيعت باقي عمرنا. ما عمرك برا وضع، انا ذات عمري فاتو يوم ما عارف. النور الضغط لما ولدوه انا شلت نفس، لما خديت النفس قالوا دخل الجامعة. المسافة دي انا ما عملت اي حاجة ولا عرفت عمري فات وين، ولا عملت حاجة ولا قدرت ابقى حاجة. هاشم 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 يا هاشم. اسمع، انا عايز منك خدمة. خدمة تاني بعد العربات الضاعت دي؟ انا كنت حضيع فيها، العربات امر هين، بعوضها لك. اسمع واشوف لو بقدر ولا لا. انا عايز اعبر بره الحدود. ايوه بتقدر عليها، بتقدر عليها. لا دي جديدة دي، نحن كنا بندخل اول مرة نطلع لنا زول، لكن تعال في انتظارك. رسلت لي يا سالم اخوي، خير ان شاء الله. خير، دايرين نمشي مع بعض عشان نخطب لصلاح اخونا. نخطب ليه صلاح؟ صلاح ده ما بيخطبوا ليه؟ صلاح اخوك ده ما بيخطبوا ليه هو. صلاح ده ما بيخطبوا ليه، بيعقدوا ليه عديل. وانا امشي اجهز المأذون عشان نمشي لهم جاهزين. يا خواجه، يا خواجه انت وين؟ بتصل عليك ما بترد. لا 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 لا، انا محتاجك. انا عايز الجواز الان، الان عايز الجواز. Don't worry. I will meet you in the place I promised before. يلا انا جاي عليك. سلام. يا سيدة، يا اخوانا نحن كان عندنا شغلانات كثيرة غير العدة دي. كل شيء بينقضي. مالك انت القومك شنو؟ تعبت من الرقاد يا عمتي. والله كلمته لكن ابى يسمع كلامي. عايز اطلع اتمشى شوية. خلاص امشي، لكن بس ما تمشي بعيد. لا لا، قدام الباب هنا وبجي راجع. جهزي لي لبسه ظريفة كده للعقد. ها؟ حاضر. اسمعي، واضربي لهاشم قول له ينتظر في البيت، لانه انا بعد العقد حامشي اشوفه عمل شنو مجهوداته في البيت. البيت؟ ايوه. سالم، في حاجة صغيرة كده أنا ما قلت عليك. هدهد، الموقفك في الشمس ده شنو؟ امشي بيتكم يا حسني. انت صغير يا اخي، صغير لسه، امشي اكسب وقتك، ما تضيع زي انا. امشي. يعني نحن نرسل في القروش، ها، وتعامل ده رايح ساكت والبيت قاعد لسه في محله، ها؟ وطي صوتك الناس ما تسمع. همك الناس. انتظري، انا بنتهي من عقد صلاح ده وبتفرغ لك يا سهام، بتفرغ لك. أهلا مرحبا بكم، شرفتونا والله يا اخوانا. أهلا. ها جدو، انت كيف هسه؟ والله يا عمي احسن كثير الحمد لله. شد حيلك، الحفلات الكثيرة دي ما تفوتك. رغم الالم لكن في عرسك ده ازالمنا الرقيص والبشير تب. انت الزول الطعنك ما قبضوه لسه؟ يوم بضرب لاصحابي في الجامعة، ليوم الليلة ما لموا فيه. شد حيلك يا جدو. ان شاء الله. ما تخاف يا بكري، الموضوع ده مسألة وقت، والزول ده بيقبضوه. والله أنا الخوف كنت بهناك يا حسين. الغريب الخوف خلاك ما تقعد مع الناس، لما جاء خوف تاني خلاك تقعد في نص الناس. يعني خايف قاعد وما قاعد. بتتعود. محمود ده بيقبضوه، اصلا عنده اماكن بتاع التواجد معينة ومعروف انه قاعد يمشي وين، يعني بيقبضوه. كل الاماكن اللي كان بيظهر فيها مجدي اختفى منها، خاصة اللي فيها نشاط للشباب. وتاني ما حيقدر يظهر فيها كله. تخيل لي ده مكسب كبير لينا. المكسب الاكبر انه يلقى جزاؤه، وان شاء الله طال الزمن ولا قصر حيلقى جزاؤه حيلقى جزاؤه. الو يا عادل. امم لا ما حقدر اجي الجبل هسه. اجر لهم عربية، انا برجعهم معي بعدين. بيت ناس هند عارفه، انت ناسي انها كانت دفعه. خلاص نتلاقى هناك. تمام، انا حطلع بعد شوية، وشكلك كده حتشرفنا في الجبل ان شاء الله. خير. ده نسيبي وصاحبي شديد جدا جدا، عرسه قرب، لكن اهم حاجة تحضر الحنة. والله ان شاء الله، لكن اليومين دي مناوباتي كثيرة والله يا سعادتك. عم ادريس لو وصل نسق معاه عشان يجي معك. ان شاء الله ان شاء الله، ربنا يديم الافراح. ما تطلع يا سعاد، اطلعي اطلع يا سعاد. يا صديق، انتوا مستعجلين كده ليه؟ الزمن لسه بدري. ما ليه يا سعاد؟ نمشي بدري عشان نلقى لنا حتة كويسة نقعد فيها. حفلات الدجالات دي الناس بيمشوها بدري. انا جاهزة اهو. يلا يا اخواننا. يلا يلا يلا. الو، ما سامعة يا خالد. دقيقة يا خالد. قلت شنو؟ عقدوا؟ من مكتبة أتتنا نحن مرتبة، سددنا دين دكان حسين، سددنا دين دكان حسين، سددنا دين دكان حسين، وكسرته نجدنا كم مرتبة، جاية بيتنا القديم، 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 جاية بيتنا القديم. السقف ده والمصطبة، اتي بتي أمي أختي، همي شيلي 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 مني من إخوتي. أعزموا البلد دي كلها، حلة فوق وحلة تحت، وما تخلوا زول. أمرقوا مع النيل الأبيض، أعزموا الناس كلهم، قول لهم حوش النور بيشيلكم وبضيفكم وبكرمكم، وقولوا لهم من بكرة حفلاتنا بتبتدي. البيجي بنكرمه والما بيجي عذروا معاه. ابشري يا عمتي. ما كان قسمونا طيب يا اخي، ناس يمشوا على الزراعة وناس يمشوا المناسبة. الزراعة ما باقي لها شيء، قامت وعادل قال نجي عليه ببيت المناسبة. دحين جايين ضيوفهم كتار، امرق يا زول. راح نشوف وش نعمل فرحان ونفرح بيه ونشوف الفرح الزمان. راح حسن، هذا النور الكبير وحوشه، هذا النور الصغير عشان اشوف فيه ريحه الغالي القاصدينه. راح الدنيا دي مع كركب الصبايح ساكت. نحصل حوش النور. هسه والله شفتي شادية دي بحميلة ده والله لا بخليها تخدم ولا حاجة. احكي اخر انا من جبالك الوقت كله بتسوي في شنو؟ تعالي يا نور شنبع الشيخ قلت لك الحنة. الحنة دي مع الجامعة يا عمتي ما بتنفع، لكن بعدين في الحفلة اوريك العرض على وصوله. والله. ها كل الحاجات تمام؟ كله تمام. تمام. نحن المرة دي النور ده دايرين نعزه. المرة فاتت مشينا له ويدينا في قلبنا، المرة دي دايرين نعملها سير عديل كده. تمام تمام، عشان لما نمشي هناك في الجبل يقولوا النور ده عنده اصحاب بيزدوا عين الشمس. 100 100 الكلام ده؟ يلا سخنوا لنا عليكم الله. يلا يا شباب يلا. ها هلا. يا نهار الليلة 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 يا رباعة أنا بنزل كل ساعة. خالد أنا مقلق. انت مش العريس؟ اطمئن اطمئن خالص، كل حاجة جاهزة، الصوان، الاكل، الشراب، المعازيم. اقول لك مفاجاة، فنانة وبتدلوكه كمان. السلام عليكم. هاك يا صلاح، دي دوم الحنة البسها. البس دي؟ ايوه والحاجات كلها ما شاء الله تبارك الله، ما في اي شيء ناقص. ابشر يا عريس، ابشر ابشر ابشر. مبروك. لا الضوء الضوء، انتوا حركتكم ثقيلة مالها، اتحركوا. علي يلا يا اولاد، اها اتحركوا، يلا يا علي، اها سريع. عادل يا اخي ما تخلونا اعمل معاكم حاجة. يا سالم يا اخوي، انت زول ود عمده، كان احتجنا لك بناديك، امشي خذ راحتك، امشي خذ راحتك. خير. يلا يا جماعة، يلا يا سعاد، بس يلا يا اخوانا نمشي نشوف سالم ده، انا مشتاق له شديد، نكفر له ولده ونبارك له ينسخه. انا ذاتي والله طولت من سهام ومشتاقه لها شديد، في الامارات ذاته ما قاعدة الاقيها كثير. انا ذاتي دايرة امشي جبل اوليا دي، سامعه بيها لكن اصلي ما شفتها. يلا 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 بسم الله. اسهم اسمع، تجيني راسك نظيف. حاضر جاي. لأنه سالم عرف بعمايلك دي كلها، والله كان ما عرف صلاح ده أنا وإنت اللي كان نشوف لنا بلد تاني نطير ليها. أي واحد من أصحابك ما يجي معاك، سامع الكلام ده ولا لا؟ وانا بقى عندي اصحاب. أحسن ذاته. داير أقول لك حاجة، تجي بدري قبل الحنة عشان أنا عندي مشوار. خلاص متحرك هسه طوال، يلا. عجبنا. حتعلمني اصور؟ خليني اشوفك انت صورت شنو. okay وريك. حلو. لا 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 عظيم. امشي قدام شوي. لا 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 بالغت شوي. يا سلام خالص. حلو. عظيم. انت كده اتعلمت التصوير. تاني؟ حلو. okay امشي قدام شوية. انت لا من سبت ارضك والملامح والبيوت شلت.